وبالتالي أطمن الجميع أن موضوع أن تكون هناك جامعة عليها مشاكل أو فيها تسهيل لموضوع الغش، هذا لن نقبله ولا يمكن أن نقبله لسبب بسيط، لأن أنا حريص كرئيس اللجنة التعليمية وأخواني أعضاء اللجنة كذلك أن تكون مخرجات خريجين تلك الجامعات على مستوى عالي، لأن بالنهاية هذولي راح يأخذون شهادات يبنون بلدهم. فأطمنكم أن هذا القرار اللي تم اتخاذه من قبل الجهاز سنناقشه يوم الأربعاء القادم باجتماع اللجنة التعليمية لمعرفة الأسباب ومعرفة المبررات لتلك الجامعات، خاصة أن فيها جامعات معترف فيها على مستوى دولي وهي حكومية. أعيد وأكرر، جامعات حكومية مثل جامعة القاهرة، جامعة عين شمس، وجامعة الأزهر. وأؤكد للمرة الثانية أو الثالثة في تصريح اليوم أن نحن مع المخرجات تعليم نوعية من أي دولة كانت، سواء دول عربية أو دول، حتى الجامعات الكويت لن نقبل، الجامعات الخاصة بالكويت لن نقبل لأي طالب كويتي أن يتخرج من جامعات مشكوك فيها، حتى نضمن تعليما مميزا لخريجينا ولأبنائنا وشبابنا.